موزوجة شوية يرش هكا شاشة فلفل زينة. خليوه هذاك الكل يتقلى درايج من زمان، وبعد نمرقوه ونغطيو طنجرتنا ونخليوها تغلي في عقل عقلها. نمشيو نحن نقشرو كعبات البطاطا، نقصوها برأش كل بطاطا زعر بالضبط. بعد نرشو فوقها الكركم ونخلطوها مليح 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 لين يولي لونها أصفر زعفراني على بزو معناه. نسخنو زيت القليان ونسقطو فيك البطاطا وطيو الغاز عاد باش تتقلي من داخل هكا ما تقعدش نية. حكاية درايجين ربع ساعة هكاك وانت عينك ميزانك هكا قدامك. حمارتش البطاطا ولا منظرها يشهي بالريحة عادي تشره. نخليوها تستقطر من زيتها ونطولوا على تنشرتنا. كي نحسوا اللحم قريب يطيب والمرقة بدات تنشح نسقطوا البطاطا وراها نخلطوا السمن والزعفران ونخليوها تنشح، نقولوا نحن ربع ساعة هكاك حتى تقر على زيتها ونشوفوا اليدام بدا يطلع. بعد نسكروا عليها ونرميو الليمون والكبر والبلعبيد. نودكم ولا نشهيكم والجاه الريحة تبدا وصرخ للزنقة. خلي عاد كان فضل منها قعدة السحور معاك ديما خبز مبسس ودعيو بيا بالخير.